وينك يا العنود؟ وقعت بورطة وبيك تساعديني. إيش فيكي حبيبتي؟ قدموا موعد زواجي بعد 1.5 شهر من الحين، وبشرتي مرة جافة، وبيع حبوب لونها أحمر. لا تحملي هم أبداً، حل كل هذه المشكلات وأكثر موجودة لدى حوافل للجمال بزبدة الشيا الخام. بترطب البشرة وتعالج التشققات، وترطب فروة الرأس، وتعالج تقصف الشعر والأظافر، وتشيل الجلد الميت من حول الأظافر، والاسترتش مارك وتشققات القدم. لا، وخديها معك بعد الزواج، تعالج منطقة الحفاض عند الأطفال. كل هذا وأكثر بعد. والله إنك أسعدتيني، ارسلي لي صورتها فوراً. زبدة الشيا الخام اطلبيها الآن من حوافل التجارية.